السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا ديريفي دو لا فونكسيون ريسيبروك. اذا تبعوا معايا هنايا، اذا غادي نشوفوا، تبعوا معايا بعدا. غادي ناخذ واحد الفونكسيون اف معرفها من اي، من طبيعه الحال غادي تكون دون اف دو اي. مزيان، تما في لو تيت خدرنا لا فونكسيون ريسيبروك. اذا نذكر فوقاش هاد اف، فوقاش هاد لا فونكسيون اف غتكون ادمي، غتكون تقبل ادمي اون فونكسيون ريسيبروك، نرمزو ليها باف موان زي. اذا فوقاش غتكون اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك، في الغالب كنرمزو ليها باف موان زي. اذا فوقاش، اذا عندنا فايد درنا واحد لا بروبوزيسيون في بروميير كور. اشنا هي؟ غتكون اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك، عندنا واحد جوج تاع لي كونديسيون سيفيزون باش تكون اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. شنو هما هاد لي كونديسيون هادو؟ الكونديسيون الاولاني هو خص تكون اف مالها، خصها تكون كونتينيو سور داك لانترفال فين معرفه اللي هو اي. هذا هو البروميير كونديسيون. و الدوزيام كونديسيون هو خص تكون لا فونكسيون اف ستريكتومون مونوتون. هاد جوج تاع لي كونديسيون هادو راه سيفيزون باش تكون اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. بمعنى اخر، الا كانوا هاد لي كونديسيون جوج، الور اشنو؟ الور اف، اذا غيكون الور اف غتكون ادمي واحد الفونكسيون ريسيبروك اف موان زا. هاد اف موان زا هادي كتسمى لا فونكسيون ريسيبروك، كتكون معرفه منين تالي؟ كتكون معرفه انا سميتها ريسيبروك، بمعنى اخر غتكون معرفه من اف دو اي فير اي، من اف دو اي فير اي. هادي اف دو اي هادي في الغالب كنسميوه جي، في الغالب صافي. هاد لا فونكسيون هادي اش كدير؟ في المثال الا خدات اف واحد اكس زيرو هنايا، غتكون كتاسوسي ليه اف دو اكس زيرو. هادي كدير العكس، كتاسوسي الاف لي اكس زيرو، كتاسوسي ليها شنو؟ كتاسوسي ليه اكس زيرو. مزيان. ومن طبيعه الحال هادي الا سميناها ايكغيك، اذا الا سمينا هنا هاد اف لو اكس زيرو ايكغيك، اذا غتكون اف موان زا كتاسوسي الايكغيك. هاد اف موان زا غتكون كتاسوسي الايكغيك شنو؟ اكس زيرو تيلكو شنو؟ تيلكو اف دو اكس زيرو تيكالا ايكغيك. مزيان، تبعوا معايا دابا في لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون كتقول لنا، اذا هنايا في لا بروبوزيسيون خصنا نديو على اف موان زا، دونك ضروري خصهم يكونوا هاد الشروط هادو. اذا عطاونا هنا سوا اف اون فونكسيون كونتينيو، ها هي اي شنو اخر؟ اي ستريكتومون مونوتون. هاد ستريكتومون مونوتون كنقصدو بها ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت سور واحد لانترفال اي. ها اي اكس زيرو، هنا هاد اكس زيرو صحوها، هاد اي اكس زيرو ابارتينا اي، ماشي هاد اكس زيرو هادي صحوها معكم في ديك لا بروبوزيسيون. اكس زيرو ابارتين لاي ماشي لار. مزيان. اذا اش كتقول لنا البروبوزيسيون؟ يكون الشرط الاولاني متحقق بليس الشرط الثاني. واشنو اخر؟ اش كتقول لنا البروبوزيسيون؟ كتقول لنا سي، معنى اخر غنزيدو الشروط. سي اف الا كانت اف اي ديريفابل في داك الاكس زيرو، اذا الا كانت اف ديريفابل في اكس زيرو، لو نومبر ديريفي بار لا فونكسيون اف اون اكس زيرو غيكون اكزيست. اذا غيكون هذا اكزيست، غيكون كاين. اذا اش كتقول لنا البروبوزيسيون؟ الا كانت اف ديريفابل اون اكس زيرو ويكون لو نومبر ديريفي تاع لا فونكسيون اف اون اكس زيرو ديفيرون دو زيرو، من اخر نون نو، دونك الا كانوا هاد الشروط بربعه، ها الشرط الاولاني، ها الشرط الثاني، ها الشرط الثالث، نسمي هذا الشرط الثالث وهذا الشرط الرابع. اذا الا كاين هادشي كامل، لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ الور
الوغ شنو تبعوا معايا مزيان. الوغ شنو غادي تكون لا فونكسيون ريسيبروك. علاش بعد هاد لا فونكسيون ريسيبروك غتكون اكزيست؟ لان تحققوا الشروط الاولانيين تاع ليكزيستونس تاع لا فونكسيون ريسيبروك. مزيان. دونك هذيك لا فونكسيون اف موان زا الا زدنا هاد الشرط الثالث والرابع غادي تكون اف موان زا مالا اي ديريفابل فاش ماشي في اكس زيرو، في ليماج تاع اكس زيرو. اف موان زا ما غاديش تكون ديريفابل في اكس زيرو، لا هاد اكس زيرو راه كاين في اي. لا فونكسيون اف موان زا راه ما معرفاش على اي، راه معرفه على الجي اللي كنسميو اف دو اي. معنى اخر خصها تكون معرفه في ليماج تاع اكس زيرو. هاد ليماج هادي سميناها ايكغيك، سميناها بالضبط ما ايكغيك زيرو، درنا ايكغيك زيرو. مزيان. اشنو قلت؟ الا الشرط هذا الشرط الواحد وجوج علاش؟ باش تكون اف موان زا بعدا كاينه. مزيان. لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ الا زدنا الشرط الثالث والشرط الرابع هادي اف موان زا هادي غادي تكون ديريفابل ماشي في اكس زيرو، في ليماج تاع اكس زيرو سميناها ايكغيك صفر. اذا بويسكو الي ديريفابل هنايا دابا قلنا راه ديريفابل، شحال كيساوي لو نومبر ديريفي؟ دونك لو نومبر ديريفي اف موان زا بريم، هذا هو لو نومبر ديريفي فاش في ايكغيك زيرو شحال كيساوي؟ قالوا لنا تما كيساوي القاعده الاولانيه كيساوي شنو؟ واحد على اف بريم تاع اكس زيرو. ردوا البال هنايا اف بريم دو اكس زيرو راه كاينه في الدينوميناتور، كاينه في المقام، داكشي علاش خصها تكون كتخالف صفر. هذه القاعده الاولانيه. وهذا الشيء كيساوي عاوتاني كيساوي انا تبعوا معنا كيساوي واحد على اشنو؟ على اف بريم تاع شنو؟ تاع اكس صفر. عندنا هنا الا بغيت هنا اكس صفر تبعوا معنا عندنا اف تاع اكس صفر اشنو كتساوي؟ كتساوي ايكغيك صفر. مزيان. دابا انا الا بغيتي اكس زيرو شحال غتساوي؟ غنمشي لهنا غادي ندخل هنا اف موان زا وهنا اف موان زا. من اخر عطاتني الور اف موان زا. ديما ملي تبغي تحيد اف خصك تدخل لا فونكسيون ريسيبروك تاع اف سميتها اف موان زا. دخلت هنا اف موان زا خصني ندخلها هنا، دوك عطاني اف موان زا تاع ايكغيك صفر. هاد اف مع اف، هاد اف موان زا مع اف غتعطينا بحال كتختزل، غتعطينا اكس صفر. شحال كتساوي؟ كتساوي اف موان زا تاع ايكغيك صفر. اذا باش غنعوض هاد اكس صفر هادي اشنو سميتها؟ شحال كتساوي اكس صفر؟ كتساوي اف موان زا تاع شنو؟ تاع ايكغيك زيرو. مزيان. نعاود لا بروبوزيسيون كتقول لنا هنا شنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ كتقول لنا فوقاش الهدف منها هو فوقاش غتكون اف موان زا ديريفابل في شي نومبر في شي ايكغيك زيرو. فوقاش خص بعدا تكون اف موان زا كاينه، بمعنى اخر خص الشرط الاول والثاني خصو يكونوا فيريفي. مزيان. باش تكون اف موان زا ديريفابل في ايكغيك زيرو اشنو هو الشرط؟ هو خص تكون اف ماشي ديريفابل في ايكغيك زيرو، لا خصها تكون ديريفابل في داك العدد اللي غندير ليه الاف وغنلقى ايكغيك زيرو. شوف هنا راه كاين هنا كاين عندي جوج تاع لي نومبر، عندي يعني جوج تاع لي زيليمون، عندي اكس صفر و ايكغيك صفر. باش تكون اف موان زا ديريفابل في ايكغيك صفر خص تكون اف ديريفابل فين؟ ماشي في ايكغيك صفر، لا في اكس صفر. واشنو هي اكس صفر؟ هي لونتيسيدون تاع ايكغيك صفر، بمعنى اخر هي العدد اللي غندير ليه الصوره وغنلقى ايكغيك صفر. ومن طبيعه الحال خص تكون بما انها ديريفابل دونك غيكون لو نومبر ديريفي اكزيست خص يكون ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لانه هو اللي كيخرج لي هنايا في الدينوميناتور. اذا ها حنا قلنا بان اف موان زا ديريفابل في ايكغيك صفر. دابا الا كان ديريفابل في ايكغيك صفر دونك خصنا نكونوا عارفين لو نومبر ديريفي شحال كيساوي. معنى اخر هذه الداله هذه بريم ديريفي في ايكغيك صفر شحال كيساوي؟ كتقول لنا القاعده بانه كيساوي واحد على اف بريم تاع اكس صفر، او لا واحد على اف بريم اشنا هي اكس صفر راه لقيناها هي اف موان زا تاع ايكغيك صفر. دوزو معايا الكورولير. دابا هنايا درنا لا ديريفابيليتي تاع اف موان زا في واحد ليليمون. دابا الكورولير غنديرو فوقاش غتكون اف موان زا ديريفابل على واحد لانترفال. دابا هنايا قلنا غير راه ديريفابل على دوينا غير على ايكغيك زيرو في ايليمون. دابا السؤال هو
هاد إيكغيك صفر فين ابارتيال للجي لي اف دو اي. دابا السؤال فوقاش غتكون اف موان زان ديريفابل على واحد لانترفال كامل. هذا هو الهدف تاع الكوغولير. الكوغولير هو النتيجة تاع البروبوزيسيون، هو النتيجة تاع البروبوزيسيون. إذا كوغولير، إذا من طبيعة الحال غادي ندويو على اف موان زان. دونك ضروري الشرط الأولاني والشرط الثاني خصهم يكونوا متحققين. دونك في لي كونديسيون تاع الكوغولير خص يكون البروميير كونديسيون و الدوزيام كونديسيون اللي هما هادو خصهم يكونوا هادو متحققين. دابا الكوغولير غنديرو ديريفابيليتي تاع شنو؟ تاع اف موان زان على انترفال، ماشي في إليمون، ماشي في إيكغيك صفر، غنديروها على انترفال كامل غنسميوه جي. إذا تبعوا معايا اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون. كتقول لنا عاوتاني سي نفس لي كونديسيون إلا كانت اف دي اف، إلا كانت اف ديريفابل فاش عافاكم غيروا ديك الكوغولير، ماشي ديريفابل اون اي، هنا ماشي اي، هنا ديريفابل سور اي، ديريفابل سور اي. تيلكو شنو؟ تيلكو اف بريم ديفيرون دو زيرو سور اي. خصها تكون اف بريم نون نول سور هاد لانترفال اي. داكشي علاش عطاونا تيلكو لا فونكسيون اف بريم نو سانول با سور اي. إذا إلا كان الشرط الأولاني متحقق والشرط الثاني، هذا غنسميه الشرط الرابع، الشرط الثالث والشرط الرابع. الور شنو؟ الور إذا النتيجة هادو هما لي كونديسيون. إلا كان هادشي غنقولو الور شنو؟ الور اف موان زان مالها؟ قالوا لنا تما بأنها اي ديريفابل شنو؟ سيور. ردوا البال هنا شنو درنا؟ بحال هنا قلنا ديريفابل ماشي في اكس صفر، في ليماج تاع اكس صفر، في ليماج تاع اكس صفر با لا فونكسيون اف. اذا بنفس الطريقه هنايا ماشي غنقولوا ديريفابل على اي، غنقولوا ديريفابل على ليماج تاع اي بار لا فونكسيون اف. وهذا لانترفال هذا ولا هاد ليماج هذه سميناها لانترفال جي. اذا تبعوا معايا فوقاش غتكون اف موان زان ديريفابل سور واحد لانترفال. فوقاش غتكون اف موان زان ديريفابل على واحد لانترفال. خص تكون بعدا اف موان زان كاينه، معنى خص يكون البروميير كونديسيون والدوزيام كونديسيون خصهم يكونوا كاينين. علاش؟ لان كندوي على اف موان زان. باش تكون هذه اف موان زان كاينه خص يكون الشرط الاولاني والشرط الثاني. شنو هي الشرط الاولاني؟ هو خص تكون اف كونتينيو على اي، وخصها تكون ستريكتومون مونوتون على اي. هذا هو الشرط الثاني. اذا باش تكون اف موان زان ديريفابل على جي خص تزاد الشرط الثالث والشرط الرابع. شنو هو الشرط الثالث؟ هو خص تكون اف ماشي ديريفابل على جي، لا خص تكون ديريفابل على واحد لانترفال اللي غندير ليه الصوره تاعو غنلقى جي، وخصها تكون ما كتساوي الصفر بوغ توت اكس ابارتينا اي. اذا شنو؟ اذا دابا شنو قلنا؟ قلنا بان اف موان زان راه ديريفابل على جي. شحال كتساوي ديك اف موان زان؟ كيفاش غادي نحددها؟ اش قالوا لنا تمايا؟ دو بلوس اون بوغ توت y ابارتيال جي، بوغ توت y ابارتيال جي. اشنو هي جي؟ هي اف دو اي. اش قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا بان اف موان زان بريم تاع واحد الايكغيك. بمعنى اخر عندي داله، عندي فونكسيون، بغيت نشوف البريم تاعها في واحد الايكغيك بوغ توت y ابارتيال جي. شحال كتساوي؟ اذا شنو كتساوي؟ كتساوي واحد اللي خصكم تحطوها، كتساوي واحد على اف بريم تاع شنو؟ تاع اف موان زان تاع شنو؟ تاع y. معنى اخر غير مشينا لهادي فين كاينه هنا، ردوا البال نساو هادي، مشينا لهادي عوض y صفر درنا y، راه نفسها. معنى اخر هادي هذا غير هنا درنا y صفر درنا y. دابا شنو غنديرو؟ غادي نمشيو نابليكيو هادشي في لابليكاسيون. اذا تبعوا معايا في ديك لابليكاسيون اش عطاونا سوا اف لا فونكسيون، عطاونا واحد لا فونكسيون اف ديفيني سور ار بار ديك لا فورمولا دي. اذا اون شنو؟ اون اف دو اكس. شنو كتساوي اف دو اكس؟
هي راسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 موان اكس ها، وعطاونا دي دو اف هي ار، قالوا لنا ديفيني سور ار. نبداو بروميير كيستيون. اش قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا مونطري كو اف ادميون فونكسيون ريسيبروك. اذا نبداو بهاد لابارتي اللي قالوا لنا مونطري كو لا فونكسيون اف ادميون فونكسيون ريسيبروك. ردوا معايا البال شنو قلت هنا. باش تكون يونتي الفونكسيون اف ادمي واحد الفونكسيون ريسيبروك اف موان زا، خص يكونوا هاد جوج شروط متحقين، الشرط الاولاني والشرط الثاني. اذا خصها تكون، نبداو بلا كونتينيتي. دابا عندنا اي في هاد الحاله هو ار، عندنا اي هي ار في هاد الحاله. علاش؟ لان عندي لا فونكسيون اف مديفينيه هنا، مديفينيه على اي، وهنا راه مديفينيه على ار. بمعنى اخر اي، بمعنى اخر هاد اي هادي راه هي ار في هاد الحاله. اذا نبداو بلا كونتينيتي هي الاولى. خصنا نمونطيو الشرط الاولاني. الشرط الاولاني هو خص تكون اف مالها كونتينيو على هادي. يلاه تبعوا معايا. قلنا شنو؟ pour tout x appartient. دابا شنو باش نمونطري بان هاد اف راه كونتينيو على ار؟ الا ديتو بهاد الاف راه فيها هاد الداله هادي موان واحد الداله اخرى، فيها داله موان داله. دابا غنمشي نمونطري بان هادي بوحدها راه كونتينيو على اي، وهادي نمونطريها بانها كونتينيو على اي، غادا غنقول بان لا ديفيرونس تاعهم راه كونتينيو على اي. يلا تبعوا معايا. غنذكر فوقاش كنقول بان راسين كاري تاع واحد الفونكسيون بسي، فوقاش هادي كتكون كونتينيو سور واحد لانترفال اي. عندنا جوج تاع لي كونديسيون خصهم باش نقول بان راسين تاع واحد الفونكسيون بسي راه كونتينيو على واحد لانترفال، خصهم يكونوا واحد جوج شروط متحقين. خص تكون ديك بسي داكشي اللي وسط الجدر خص يكون بوزيتيف سور اي، هذا هو الشرط الاول. والشرط الثاني هو خص تكون بسي مالها كونتينيو سور اي. الا كانت بسي داكشي اللي وصل الجدر الا كان بوزيتيف سور اي، وكانت ديك الفونكسيون ديك بسي كونتينيو سور اي، انا داك غنقول بان الراسين كاري تاع ديك بسي راه كونتينيو على اي. هي اللي غنطبق عندنا. قلنا شنو؟ قلنا بوغ توت اكس ابارتيان لار اللي هي اي في هاد الحاله، شنو عندنا اكس كاري بلس 1 راه بوزيتيف. علاش؟ لان اكس كاري بوزيتيف، الا زدنا واحد غيولي ستريكتومون بوزيتيف، دونك راه بوزيتيف. اي لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس دابا هذه هي بسي، عندي بسي هي اكس كاري بلس 1. لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس كاري بلس 1 مال هذه راه غادي تكون كونتينيو على ار. علاش؟ لانها فونكسيون بولينوميال. مالها لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس كاري بلس 1 مالها اي كونتينيو سور ار. علاش؟ كار إلي اون فونكسيون بولينوميال. مزيان. دونك هاد جوج شروط دابا عندي بسي هي اكس كاري بلس 1، عندي جوج شروط متحقين. اش غنقول؟ الوغ شنو؟ هاد لا فونكسيون هادي راه كونتينيو سور اي اللي هي ار عندي في هاد الحاله. الوغ شنو؟ الوغ لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس للراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 مالها اي كونتينيو سور ار. مزيان. دابا هادي مالها؟ دابا هادي راه كونتينيو. قلنا لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لموان اكس، لا نديرو غير اكس. دابا درت هادي ساليت مع، دابا غندوز لهاد بلا موان غير اكس بوحدها. مال هادي حتى هي اي كونتينيو سور ار. علاش؟ لانها حتى هي فونكسيون بولينوميال دو دوغري 1 اي كونتينيو سور ار. علاش؟ لانها فونكسيون بولينوميال. دونك عندي هادي كونتينيو وعندي هادي كونتينيو، دونك كيفاش غيكون لا سوم تاعهم؟ الوغ الفرق تاعهم اودي لا فونكسيون اللي كتحول ليا اللي كتاسوسي الاكس هاد لا فونكسيون مو هاد لا فونكسيون كي داير هادي كونتينيو وكي داير هادي كونتينيو. اذا كيفاش غيكون الفرق تاعهم؟ الفرق تاعهم غادي يبقى كونتينيو على ميم انترفال. دونك شنو لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هاد لا فونكسيون مو هاد لا فونكسيون
مالها غادي تكون كونتينيو اي كونتينيو سور ار. وشنو هي لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس هادشي؟ شنو سميتها؟ راه سميتها اف. دونك اف مالها اي كونتينيو سور ار. ها الشرط الاولاني، هاد الشرط هذا، هاد الشرط هذا حنا الله مونطرينا دابا الشرط. شوف شحال كتبت. دونك حاولوا تعلموا تريديجيو السؤال مزيان. سالينا مع الشرط الاولاني. دابا شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو بان ديك الاف راها ستريكتومون مونوتون سور اي. دونك اول حاجه بعدا هنايا باش نبينها بان ستريكتومون مونوتون غنمشي نحسب ندير لا ديريفاسيون، نحاول نحسب لا فونكسيون ديريفي تاع اف. دونك قبل بعدا خصني نمونطري بان اف راها ديريفابل. يلا تبعوا معايا، غنرجع لهنا تبعوا معايا. فوقاش كنقولوا بان الراسين تاع بسي راها ديريفابل سور واحد الاي. هنا درنا الكونتينيوتي، هنا ديريفابيليتي. فوقاش غتكون الراسين تاع واحد الفونكسيون؟ هنا الراسين تاع فونكسيون راها فونكسيون، فوقاش كنقول راه ديريفابل على واحد الاي. حتى هي فيها جوج شروط بحالها بحال هادي. اذا خص تكون بسي، غير هنا كاينه بوزيتيف. هنا في الديريفابيليتي الله يرحم لكم الوالدين خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف سور اي. والشرط الثاني هو هنايا كندوي على الكونتينيوتي خصها تكون كونتينيو، وهنا كندوي على الديريفابيليتي هنا خص تكون ديريفابل. باش نقول بان الراسين هنا ماشي غير راسين كاري، الراسين كيف ما بغى يكون الراسين انيال. صافي. هذه القاعده هاد الشروط هادو ماشي صحيحه غير بالنسبه للراسين دو الراسين كاري، لا صحيحه بوغ توت ان ابارتيان لان ايطوال. صافي. اذا باش نقول الراسين تاع شي حاجه راه ديريفابل على واحد لانترفال خص تكون هاد الحاجه اللي لداخل خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. بالنسبه للكونتينيوتي خصها تكون بوزيتيف، وبالنسبه للديريفابيليتي خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. والشرط الثاني هو خص ديك الفونكسيون داكشي اللي لداخل خص يكون ديريفابل على اي. اذا تبعوا معايا شنو غنكتب. قلنا شنو؟ قلنا بوغ توت اكس. دابا حنا فاش خدامين على اي هو ار. بوغ توت اكس ابارتينا ار شنو عندنا؟ عندنا اكس كاري بلس 1 راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان اكس كاري بوزيتيف ملي غاتاجوتي ان غيولي ستريكتومون بوزيتيف. ها اي لا فونكسيون اللي كتحول، غنعاود نكتب بحال هادشي اللي كتبنا. لا فونكسيون اللي كتحول اكس لاكس كاري بلس 1 مالها هادي راها ديريفابل على ار. علاش؟ لانها فونكسيون بولينوميال. توت فونكسيون بولينوميال كتكون ديريفابل على اي انترفال خصها غير تكون مديفيني على داك الانترفال، وهي راه مديفيني على ار كامل. دونك لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس كاري بلس 1 مالها اي ديريفابل سور ار. دونك الشرط الاولاني هنا عندي بسي ستريكتومون بوزيتيف، وعندي لا فونكسيون بسي ديريفابل على ار. الور شنو؟ الور لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 مالها اي ديريفابل سور ار. مزيان. قلنا لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس مال هادي اي ديريفابل سور ار. علاش؟ لانها فونكسيون بولينوميال دو دوغري 1. الور شنو؟ الور لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اشنو تبعوا معايا؟ عندي هادي ديريفابل سور ار وهادي ديريفابل سور ار. دونك كيفاش غادي يكون لا ديفيرونس تاعهم؟ دونك لا ديفيرونس تاعهم اللي هو اكس كاري بلس 1 موا اكس غادي يبقى ديريفابل سور ار. مزيان. الور شنو؟ دونك اشنو هي لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هادشي راه سميتها اف. هاي لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هادشي هاد الفرق هذا راه هي اف. دونك مالها اف مالها اي ديريفابل سور ار. دونك تبعوا معايا شنو غندير؟ ندير سوا اكس ابارتينا ار. دابا راه مونطرينا بان اف ديريفابل سور ار. عاد غنمشي نحسب دابا لا فونكسيون ديريفي. دونك قلنا اف بريم دو اكس اشنو كتساوي؟ كتساوي هي راسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 موا اكس. غنديروا ليها لا ديريفي. دونك عندي هنا اف
اف موان جي ولا يو موان في يو موان في، دونك هي لا ديريفي تاع هادي ولا ديريفي تاع هادي. اشنو هو لا ديريفي تاع هادي؟ انا عندي الراسين كاري تاع بسي، لا ديريفي تاعها هي بسي بريم، كنمشيو كندير لديك بسي كندير ليها البريم على شنو؟ على دو راسين تاع بسي، هي اللي غنطبق هنايا. دونك هي اكس كاري بلس ان بريم على جوج راسين كاري تاع اكس كاري بلس ان، ولا ديريفي تاع اكس راه هي ان، ومع الموان هي موان زان. وشنو لا ديريفي تاع اكس كاري؟ دابا غنمشي عاوتاني هنا غندير يو بلس في، يو بلس في بريم هي يو بريم بلس في بريم، لا ديريفي تاع اكس كاري هي 2 اكس، ولا ديريفي تاع ان هي 2 هي زيرو، لا ديريفي تاع نومبر غيال هي زيرو، وغيبقى لنا على جوج منين جات 2 اكس هي لا ديريفي تاع اكس كاري، ولا ديريفي تاع ان راه هي زيرو بلس زيرو بلا ما تكتبها موانزه. غتمشي لنا هادي مع هادي، اش غيبقى لنا؟ غتبقى لنا اكس على راسين كاري تاع اكس كاري بلس ان موانزه، بحال اللي تلفتكم ياك. دابا حنا شنو بغينا نمونطريو؟ بغينا نمونطريو بان اف راه ستريكتومون مونوطون، دونك غنمشي نلقى لا ديريفي على ار، خصني نلقاها، خصني لا فونكسيون اف بريم خصني نلقاها ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف، باش نقول بان لا فونكسيون بريميتيف اللي هي اف، باش نقول عليها راه ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت، خصني نلقى اف بريم ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف. دونك هنايا غنحاول نرجع لو دينوميناتور كومان، دونك عطاتني اكس بوان ان اللي هي علاش؟ لان هادي نقدر نلقاوها بحال هكا، هذا فهذا ناقص هذا فهذا على هذا فهذا، دونك عطاتني اكس موان راسين كاري تاع اكس كاري بلس ان لو تو على الراسين تاع اكس كاري بلس ان. دونك اشنو؟ يلا تبعوا معايا. دابا السؤال كي داير هادشي؟ الراسين كاري تاع هذا راه ستريكتومون بوزيتيف، وهذا كي داير؟ تبعوا معايا هنايا، تبعوا معايا فوقكم هنايا. اشنو قلت هنا؟ هادشي راه درناه في السيزيام، الا عقلتو درنا في الريزونمون تاع السيزيام في اللوجيك. هاد ليكزومبل هذا في الغالب كيديروا البروف في لا كلاس. اش يقول؟ اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان اكس موان راسين كاري تاع اكس كاري بلس هذا راه ستريكتومون نيجاتيف، وإلا درتو هادي مو هادي غتكون ستريكتومون بوزيتيف. هذا في الغالب كنديروه بالنسبه لذاك الريزونمون تاع السيباراسيون تاع ديكا. اذا انا نحاول نمونطري بان الشيء راه ستريكتومون نيجاتيف. خدينا هنايا سوا اكس ابارتينا ار، وقلنا شنو؟ قلنا بان اكس كاري بلس ان راه ديما كبر من اكس كاري. علاش؟ لان هنا اجوتينا ان، دونك غتكون اكس كاري بلس ان راه ستريكتومون سيبيريور ا اكس كاري. غندخلو هنا الراسين كاري وهنا الراسين كاري. علاش عندي الحق ندخل راسين كاري؟ لان هادشي بوزيتيف وبوزيتيف. علاش ما قلتش ان لا فونكسيون راسين كاري ستريكتومون كرواسون؟ اشنا هي الراسين كاري تاع اكس كاري؟ هي لا فالور ابسولو تاع اكس، وهادي راه هي هادي. غنوصلو هنا وغنحبسو، غنمشي ندير جوج تاع ليكا سيباراسيون ديكا. دابا هاد اكس ابارتينين في جوج حالات، يا غيكون اكس ستريكتومون نيجاتيف ولا غيكون بوزيتيف. الحاله تاع الصفر انا دخلت انا. اذا بروميير كا الا كان اكس نيجاتيف، كي دايره هادي؟ هذا بوحدو راه بوزيتيف، دونك الا ضربناه في الموا غيولي نيجاتيف. اذا لا سوم هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف. كيفاش كيكون لا سوم تاعهم؟ كيكون هذا ستريكتومون نيجاتيف وهذا حتى هو راه غيكون ستريكتومون نيجاتيف الموا. اذا ملي غندير لهم لا سوم اش غادي نلقى؟ عددين سالبين. ملي كندير لهم الجامع اش كنلقى عدد سالب. هذه قاعده خصكم تكونوا عارفين. مجموع عددين سالبين قطعا ديما كيكون عدد سالب قطعا، ومجموع عددين موجبين قطعا ديما كيكون عدد موجب قطعا. وشنا هي البلس مع الموا؟ دونك هنا هادو سالبين، هذا سالب لان هذا بوزيتيف، ومع الموا غيولي ستريكتومون نيجاتيف، وهذا نيجاتيف. دونك لا سوم تاعهم غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. وشنا هي البلس مع الموا؟ غتعطيني هادي. دونك الا كان اكس ستريكتومون نيجاتيف كيفاش كيكون هادشي؟ دونك حنا مونطرينا بان هذا راه صحيحه فوقاش الا كان اكس ستريكتومون نيجاتيف. دابا بقات لنا الحاله تاع الا كان اكس بوزيتيف. اذا رجعت لهنا غنحاول نكمل على هادشي. عندنا بدينا من هادي ووصلنا لهنا. انا ملي كيكون اكس بوزيتيف اشنا هي لا فالور ابسولو تاع اكس؟ راه هي اكس. دونك غنمشي لهاد لا فالور ابسولو غنعوضها باكس وغنرجع هادشي لهنا. دونك اكس مو هادشي غيولي ستريكتومون نيجاتيف. دونك حنا مونطرينا بان هاد البروبوزيسيون هادي راها ستريكتومون نيجاتيف في الحاله تاع الا كان اكس ستريكتومون نيجاتيف، وكتبقى ستريكتومون نيجاتيف حتى في الحاله تاع الا كان اكس بوزيتيف. دونك بوغ توت اكس ابارتين ار راه ديما هادشي كيدير ستريكتومون نيجاتيف. دونك كيفاش داير هاد الفرق هذا؟ ستريكتومون نيجاتيف.
دونك ستريكتومون نيجاتيف على ستريكتومون بوزيتيف كيفاش كيكون ستريكتومون نيجاتيف. الوغ شنو دونك اف بريم دو اكس غتكون ستريكتومون نيجاتيف. دونك اف بريم ستريكتومون نيجاتيف غنكتب الوغ ولا بار سويت اف مالها اي ستريكتومون. علاش؟ لاننا ستريكتومون منها هنا ستريكتومون نيجاتيف. دونك اف اشنا هي اللي ستريكتومون نيجاتيف؟ اف بريم. دونك اف غتكون ستريكتومون ديكرواسونت سور شنو؟ سور ار. مزيان. دونك ها الشرط الثاني متحقق. دونك تحقق الشرط الاولاني والشرط الثاني. دونك اشنو؟ دونك راه اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. دونك الله جاوبت على مونطري كو اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. دونك اش نكتب هنا دابا؟ alors f admet une fonction مالها كنسميوها ريسيبروك. غنرمز ليها ب اف موان 1 ها ديفيني سور شنو؟ سور جي. اشنو كيساوي جي؟ كيساوي ليماج تاع اي بار لا فونكسيون اف. اشنو هي اي؟ هي ار كامله. دونك غندير هي اف تاع موال لانفيني بلس لانفيني. دونك كي دايره اف؟ كي دايره اف ستريكتومون ديكرواسونت. دونك هنا غادي نقلب وبما انهم خارجين دونك غندير لي ليميت. دونك غتولي ليا هي هاد ليماج كامله غتكون كتساوي لي ليميت بلس لانفيني تاع اف دي اكس. علاش قلبت؟ علاش بعدا درت الليميت؟ لانها خارجه. وعلاش سبقت هذه وعلى بحال قلبت شي شويه؟ علاش؟ لان ستريكتومون ديكرواسونت. وغندير هنا لا ليميت في موال لانفيني تاع اف دو اكس. دابا غنوصل لنا ونحبس. غنمشي نكالكولي ليميت في موال لانفيني وليميت في بلس لانفيني. اون دونك لا ليميت في موال لانفيني تاع شنو؟ تاع الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 موان اكس. هنا تبع معايا. دونك لا ليميت ندير نيشان شحال كتساوي؟ لا ليميت كتساوي بلس انفيني. علاش؟ ندير كار لا ليميت في موال انفيني. لا ليميت في موال انفيني تاع اكس كاري بلس 1 هي لا ليميت في موال انفيني تاع اكس كاري. موال انفيني او كاري غتعطينا بلس انفيني. ولا ليميت في موال انفيني تاع موال اكس تاع هاد موال اكس هادي انا موال انفيني في الموا غادي تولي بلس انفيني. معناها غتعطيني بلس انفيني. غايقول لكم شي واحد راه قايله الموا. هاد الموا راه دخلتها انا. هاد الموا هادي ها هي انا. من اخر هادي كامله غادي لبلس انفيني بلس انفيني وهادي غادي لبلس انفيني. وشنو كاين هنا؟ راه هاد الموا هاد اللي يقدر ندير هنا بلس صافي. دونك موال سميتو بلس لانفيني مع بلس انفيني هي بلس انفيني. هي اون شنو؟ دابا غنمشي نكالكولي ليميت في بلس انفيني. شنو هي اف دو اكس؟ هي راسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 موان اكس. هنا غنمشي نضرب في المرافق. دوكا تعطينا شنو؟ غادي نضرب في المرافق ونقسم عليه. ملي غنضرب في المرافق الفوق غتعطيني متطابقه هامه. غتعطيني هاد الشيء او كاري غيتحيد او كاري غتبقى ليا اكس كاري موان اكس كاري. كيفاش لقيت هاد الشيء؟ ضربت في لو كونجوي. خصنا نقسم على لو كونجوي. لو كونجوي تاع داكشي اللي كاين في البسط هو هادشي. مشينا هادي مع هادي غتبقى لنا هي لا ليميت بلس انفيني تاع 1 على هنا غتعطينا علاش ندير علاش هنا بلس هادي بلس انفيني غنهزو بلس انفيني او كاري هي بلس انفيني بلس 1 هي بلس انفيني راسين تاع بلس هي بلس انفيني بلس انفيني هي بلس انفيني واحد على بلس انفيني داكشي تقدر ليميت كتساوي 0. دونك شحال كيساوي هاد الجي هذا؟ دونك الجي شحال كيساوي؟ نكمل غير هنا واخا ندير هنا الوغ شنو دونك شنو كيساوي الجي؟ انا ليميت بلس انفيني شحال؟ ليميت بلس انفيني هي لا ليميت بلس انفيني هي 0 والليميت موال انفيني هي بلس انفيني. دونك هذا هو الجي هو 0 بلس انفيني. دونك حنا حددنا الجي. اش قالوا لنا دابا غندوزو للسؤال بي. غندوزو دابا للسؤال بي.
قالوا لنا مونطريو بان ديك اف موان زان راه ديريفابل في لو 1. قالوا لنا مونطري كو اف موان زان اي ديريفابل في 1. يلا تبعوا معايا هنا. هنا فوقاش اف موان زان كتكون ديريفابل في شي عدد y 0. دابا عندنا y 0 في هذه الحاله هي 1. اذا خصهم يكونوا هاد جوج شروط متحققين. اذا خص تكون اف اشنو اف خصها تكون. دابا شنو قالوا لي مونطري كو اف موان زان. تبعوا معايا في لابليكاسيون. مونطري كو اف موان زان راه ديريفابل في y 0. دابا قالوا لي تما ديريفابل في 1. دونك راه عندي y 0 هي 1. مزيان. دابا شنو هما الشروط؟ تبعوا معايا مزيان الله يرحم لكم الوالدين. خص تكون اف ديريفابل في اكس 0. اشنا هي اكس 0 بعدا؟ اذا هنا راه خصني نمشي نحدد اكس 0. اذا اشنا هي واحد راه هي اف تاع اكس 0. اذا اول حاجه اشنو خصني ندير هنا؟ خصني نمشي نحل هذه المعادله هذه. خصني نلقى شنو هي شحال كتساوي اكس 0. دونك اول حاجه شنو خصني ندير؟ خصني نلقى بعدا شنو هي اكس 0. دونك اول حاجه غنسول راسي واحد السؤال هو لنحدد ديتيرمينو اكس 0 تلك شنو؟ تلك اف لي اكس 0 ايكال 1. اذا اون اف لي اكس 0 ايكال 1. هادشي امبليكا شنو؟ اشنو هي اف لي اكس 0؟ اذا فيما لقيت هنا عندي اكس 0 فيما لقيت اكس 0 غنعوضها باكس 0. دونك عطينا الراسين كاري تاع اكس 0 او كاري بلس 1 اشنو موا اكس 0 ايكال 1. الوغ شنو متبعين معايا؟ اشنو غندير هنايا؟ غنحاول هذيك الصفر نديرها جوج. غتعطيني الراسين تاع اكس 0 او كاري بلس 1 ايتيكال شنو؟ ايتيكال اكس 0. هاد الموا غتمشي لها جوج غتولي بلس اكس 0 بلس 1. مزيان. باش نحيد ديك راسين كاري غندخل هنا او كاري وهنا او كاري. دونك غندخل هنا او كاري غيمشي او كاري مع الجذر غتعطيني اكس 0 او كاري بلس 1. وهنايا غتولي هنا او كاري غتولي متطابقه هامه اللي هي اكس 0 او كاري بلس 2 اكس 0 فوا 1 بلس 1 او كاري. غتمشي لنا هادي مع هادي غتبقى لنا شنو؟ غتمشي 1 مع 1 غتبقى لنا 0 ايكال شنو؟ ايكال 2 اكس 0. اذا امبليكا شنو؟ ان اكس 0 ايكال 2 على 0 على 2 اللي هي 0. اش هادشي خرجنا؟ مزيان. اذا اشنا هي دابا اكس 0؟ اكس 0 هي 0. دوكا شنو خصني نمونطري دابا؟ راه تبعوا معايا. اشنو خصني نمونطري دابا؟ خصني نمونطري كو اف راه دابا عارفين شنو هي اكس 0. شنو هي اكس 0؟ هي 0. اذا خصني نمونطري خص الشرط الاولاني والثاني راه تحققوا. هما هادو اللي درنا في السؤال الاولاني. هاد الشرط الاولاني والثاني غير باش تكون اف موان زا اكزيست. دابا اف موان زا راه قلنا بان هي اكزيست. راه مونطرينا بان اف ادمي يون فونكسيون ريسيبروك اف موان زا. اذا دابا شنو خصنا نمونطري؟ خصنا نمونطري بان اف راه ديريفابل في اكس 0. مزيان. قلنا شنو؟ الا عقلتو شنو بينا؟ عرفت فين هذيك الورقه فين مشات؟ قلنا اف مالها؟ اف راه مونطريناها بانها ديريفابل على ار كامله. اف راه مونطريناها بان اف راه ديريفابل على ار كامله. دونك راه غتكون ديريفابل على اي اليمون كاين في ار. دونك اشنو قلنا اف اي ديريفابل سور شنو؟ سور ار. الوغ اف اي ديريفابل فاشنو؟ اون شنو؟ اون اكس 0 اللي كتساوي 0. عندنا اف ديريفابل على ار كامله. دونك اش كتعني؟ شنو هي المعنى تاع اف ديريفابل على ار كامله؟ زعما راه ديريفابل على اي اليمون كاين في ار وراه 0 كاين في ار. مزيان. دونك ها الشرط الاولاني تحقق. الشرط الاولاني دابا شحال كيساوي اف بريم 0؟ اي قلنا اشنو خص يكون؟ خص يكون اف بريم تاع اكس 0 خص يكون ديفيرون دو 0. اي قلنا اف بريم تاع اكس 0 اللي كيساوي اف بريم تاع 0. منين غنجيبها؟ ما تنساوش راه كالكولينا اف بريم. ها هي اف بريم، ها هي اف بريم راه كتساوي هاد العجبه هذا. اذا فيما لقيت اكس باش نعوضها، فيما لقيت اكس باش نعوضها بصفر. دوكا تعطينا شنو؟ تبعوا معايا هنا.
فين ما لقيتي انا عندي هنا اف بريم تاع اكس، عندي هنا اف بريم تاع زيرو. اذا فين ما لقيت هاد اكس هادي غنعوضها، فين ما لقيتها غنعوضها بزيرو. كتعطينا شنو؟ زيرو موا شنو؟ واخا ولا بلا ما نحسب اشنو مونطرينا هنايا؟ راه مونطرينا بانه راه ديما ستريكتومون نيجاتيف، ما درناش هنا او ايكال زيرو. دونك بلا ما تحسب، واخا انا نمشي ندير راسي هبيل وغنمشي نحسب. دوكا تعطينا صفر او كاري بلس 1 على شحال؟ على الراسين تاع صفر او كاري بلس 1. هادي شحال عطاتنا؟ عطاتنا موانزه على 1 اللي هي موانزه. اذا موانزه راه ستريكتومون، المهم اللي كيهمني انا ماشي ستريكتومون، اللي كيهمني انا هو راه ديفيرون دو زيرو. علاش درت ما ديفيرون دو زيرو؟ لانها خصني نلقاها ديفيرون دو زيرو. ولا نقدر نحبس غير هنا، غنقول هنا بويسكو هنا اف بريم راه ستريكتومون اشنو مونطرينا هنا؟ مونطرينا بان بوغ توت اكس ابارتينا ار راه اف بريم دو اكس ستريكتومون نيجاتيف بوغ توت اكس ابارتينا ار. دونك هذه غتكون صحيحه بالنسبه لزيرو. علاش؟ لان زيرو ابارتينا ار. اذا الشرط الاولاني تحقق هذا الشرط وتحقق هذا، تحقق هذا وتحقق هذا. اش غنقولوا دابا؟ غنقولوا شنو؟ الور ولا دونك اف موان 1 غنقولوا اف موان 1 مالها اي غير كنقل من لا بروبوزيسيون ولا الكوغولير، غير كنقل من لا بروبوزيسيون مالها اي ديري فابل فاش اون 1. وشنو هي 1؟ شنو هي 1؟ راه هي اف تاع صفر. هي اف تاع اكس صفر. شنو اكس صفر؟ هي زيرو. دونك اف تاع زيرو هي 1. دابا شنو بقى لنا؟ بقى لنا الكالكوليو ديك اف موان 1. اشنو كتقول لنا لا بروبريتي؟ دابا شنو بغيت نكالكولي. شوف شنو قالوا لي في لابليكاسيون. اي اوننا ندير هنا اي اوننا. شوف اش غير غادي نقل فيما لقيت ايكغيك زيرو غنعوضها ب 1. دوكا تعطينا اف موان 1 بريم. هادشي اللي مطلوب. شوفوا معايا في السؤال اف موان 1 بريم تاع 1. اذا فيما لقيت ايكغيك زيرو، فيما لقيتو ايكغيك صفر عوضها بواحد تساوي 1 على شنو؟ على اف بريم تاع اكس صفر. واشنا هي اكس صفر؟ اكس صفر عندنا هنايا هي زيرو. قلت لكم قبيله بلا ما تحسبوا، الا ما حسبتوش راه غتقولوا بان ديفيرون زيرو، ولكن هنا راه محتاجين القيمه شحال كتساوي. دونك ضروري هنا من الاحسن نحسب. دوكا تعطينا 1 على اشنا هي اف بريم. اف بريم تاع زيرو راه هي موان 1. دوكا شي